السلام عليكم مشاهدينا، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غنوجدوا بسطيله ديال الحوت متواضعه على قد الجيب. كل واحد يدير داكشي اللي عنده في الدار وداكشي اللي كيجيه على قد الجيب. المهم نبداو ان شاء الله بالمقادير. عندي هنايا عطريه ديال الحوت اللي معروفه، عندي كمون والبزار، خرقوم، سكينجبير. عندي هنايا 2 دراهم ديال الزيتون خضر مقطع. عندي حامضه صغيره، حامضه مصيره صغيره حتى هي، 2 وريقات سيدنا موسى. عندي هنايا كنوره ديال الحوت. اللي ما بغاش يدير كنوره ديال الحوت، انا الصراحه ما كنتش باغا ندير كنوره ديال الحوت، كنبغي عطريه ديال الحوت، مي ما لقيتهاش عند العطار وجبت كنوره ديال الحوت. عندي هنايا 2 شعريه ديال الارز، هي اللي مزوينه. عندي هنايا 2 فلفلات متوسطين، 2 خيزوات متوسطين، وقريعه صغيره. اللي بغى يضيف القرعه يضيفها، اللي ما بغاش يضيفها ما يضيفهاش. عندي هنايا حوت، الحوت كروفيت والفرخ. واللي ما عندوش الكروفيت والفرخ يدير اي نوع من الحوت، يعني الميرلا اللي مالاش نتحيد منه الشوك، ولا المهم على حساب داكشي اللي عندك. عندي هنايا بصله كبيره ديال بصله بيضاء، عندي انا درت هنايا بصله كبيره، دي شامبينيون. يلا ندوزو دابا للطريقه ديال التحضير. نبدا اول حاجه بالشعريه الصينيه. درت ليها شويه ديال الملحه، نتوما شوفوا معايا باش ما تجيش باسله. غادي نديروا ليها الماء سخون باش تطلق ونخليها، ونمشي نوجد المقادير ديالي، الحشوه ديالي. عندي هنايا مقله درت فيها 3 المعالق ديال الزيت. هنتوما نسيت ما قلتهاش لكم مع المقادير في الاول. عندي هنايا 2 فصوص كبار ديال الثومه. عندي هنا بصله، غادي نضيف بصله تشحر. المهم بصله كبيره انا عندي تما. اللي ما عندوش كبيره يدير متوسطه، يدير 1.5، ولا كانت صغيره يدير 4. نخليوها تشحر شويه. نضيفوا الجزر. عندي انا هنا جزر 2 حبات. اللي عنده الجزر ما ديروش كبير، ديروا غير 2 حبات متوسطين، ولا 4 صغار. ما ديروش الكبير، ما تكثروش من خيزو. عندي هنا 2 فلفلات متوسطين ايضا. نضيفوا القرعه. كي سبقت ليا وذكرت لكم، القرعه اللي ما بغاش يديرها ما يضيفهاش، انا درت حبه صغيره. المهم نحركوا العناصر جيدا ونضيف لهم الملحه ونخليهم يتشحروا على خاطرهم. بالنسبه للملحه نحاولوا نردوا البال معاه، حقاش عندنا الزيتون كيكون مالح وتا الحامض كيكون مالح. هذا علاش درت شويه باش الا كانت خاصني الملحه نزيدها من بعد. المهم ما تكثروش الملحه باش ما يجيكوش داكشي مالح بزاف. صافي من بعد ما كتشحر لينا الخضره، صافي غادي نبداو نديرو في العطريه. هانتوما شوفوا معايا راه تشحرات. عندي هنايا غندير شويه ديال السكينجبير، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم، غادي نضيفو هنايا اللب ديال الحامضه مصيره كنحيدو له العظام ونضيفوه. ما خصش داك العظم يدوز لينا في الحشوه حقاش كيمرر داك العظم. غنضيفو لي شامبينيون قطعتهم طريفات صغار.
نخلطوا العناصر مزيان. غادي نضيفو الزيتون، عندي هنايا 2 غرام ديال الزيتون. داك الزيتون المقطع تمشي عند العطار يعطيه لك. احسن مقطع بلا ما تعاودي تقطعيه. عندي هنايا داك الحامضه عصرتها صغيره، حامضه صغيره. اللي عندها كبيره دير نص حامضه. المهم عصرتيها وعصرناها ودرناها مع الحشوه، وخاصنا الحشوه تنشف ماشي تبقى فيها الماء. الا كانت فيها الماء راه ما غاديش تجي الحشوه زوينه وغادي تقطع لينا الورقه. يمكن نخلطوا العناصر مزيان مزيان. غادي نضيفوا كنوره ديال الحوت. اللي عندها العطريه ديال الحوت من الافضل كتمشي عند العطار كتقولي لي عطيني العطريه ديال الحوت كيعطيها لك. هي احسن من كنوره، ولكن حتى كنوره مزيانه ماشي اشكال. انا هادشي اللي لقيت. من بعد كنضيفوا الحوت هنايا ما خصوش طيب بزاف، خصوها شويه. عفوا، نسيت قزبر ومعدنوس 2 معالق. المهم بقاو تشحروا مزيان تقلبوا. غادي نضيفوا الحوت. عندي هنا الكروفيت و سميتو الفرخ تقريبا. عندي 300 غرام ديال الفرخ و 500 غرام ديال الكروفيت. عفوا كتمشي الهضره. اللي ما توفرش ليها الكروفيت اولا الفرخ دير اي حوت عادي ماشي اشكال. المهم البنه ديال الحوت كتكون في البسطيله كتجي زوينه. تقدر دير اي حوت ابيض من غير داك السردين وداكشي اللي الحوت الاحمر ما كيجيش زوين. المهم غادي نضيفو عندنا ورق الرند نسينا كيجي مع الحوت زوين. غادي نضيفو 2 ورقات ديال الرند. هما 2 ورقات. كاين اللي كيقول لهم ورق سيدنا موسى، وكاين اللي كيكون ورق الرند. كل منطقه وشنو كتسمي. المهم كنبقاو نقلبوا فيهم مزيان ويتشحر. الحوت ما خصوش يتشحر مزيان، يعني كنعاود ناكد عليكم. غنضيفوا صلصه الصوجا اللي ما عندوش ماشي اشكال، وهي كتبنن الحوت. قياس واحد 3 المعالق. المهم كنديرها انا حتى الاخر باش كتبقى طاقه داك البنه كتجي مع الحوت رائعه وهائله الصراحه. شي ريحه طالعه زوينه تبارك الله. والحوت ما تشحروش بزاف، خلي ديروا له غير نص تشحيره باش في الفران كيكمل الطياب. ما الا شحرتوه هنايا بزاف وعاودتو دخلتوه الفران راه كيدوب. والفرخ والكروفيت ما كيبغيوش الطياب بزاف. المهم بعد ما سلقات لينا داك وجدت لينا داك الشعريه الصينيه. صافي كنقطعوها ونضيفوها. خاص داك الشعريه الصينيه تكون مقطره مزيان مزيان مزيان، ما خصش الماء يكون فيها. المهم غادي ندوز الورقه البسطيله. الورقه ديال البسطيله هنايا غادي نحتاجو 3 ديال الكيسان ديال الماء فيهم معلقه ديال الزيت النباتيه وشويه ديال الملحه و3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض العادي اللي كيكون في الدار عادي ماشي سبيسيال. 3 ديال الكيسان. المهم بعد ما كطحنوهم مزيان هانتوما شوفوا النتيجه اللي حصلنا عليها. كيجي الخليط بحال الخليط ديال البغرير او الكيكه، كيكون اخف شويه من الكيكه. المهم كنوجدوا المقله هانتوما حتى كتسخن مزيان وكتكون هذا البوطه ناقصه. شوفوا معايا راها ناقصه مزيان. كنبقاو نطبقوا العجين بالبانسون اللي عندنا على المقله. هانتوما شفتوا معايا راه كتجي سهله دغيا كتوجد. هانتوما شوفوا معايا ملي كتبدا كتنفخ راه بدات كطيب صافي. وكنبداو نحيدوها بالموس في الجناب. ما نحاولوا او كان ما نقيسوش المقله بالموس. الا قسنا المقله بالموس راه كتضيع معروفه هذه. المهم كنعاودوا نفس العمليه. نتوما شوفوا معايا كنطبقوا على جميع الاطراف جميع الجوانب.
صافي وكنخليوها طيب حتى كتنفخ. هانتوما شوفوا معايا ما شاء الله كي جات الورقه. وبالنسبه للبانسون هذه ملاحظه خاصني نقولها لكم، البانسون ديال الورقه البسطيله ما خصوش يكون ديال السيليكون اولا دوك العادي. حاولوا ما امكن بحال داك الشعيرات اللي كيكونوا في لي بانسون ديال الصباغه. انا هذا خديته خصيصا على ود الورقه ديال البسطيله. هاد البانسون ديال الصباغه خديته خصيصا على ود الورقه البسطيله وكيهز بزاف. تقدروا تشريو عند صحاب المحلات، تشريو عندهم داك العادي وما يكونش فيه ديال السيليكون، يكون فيه بحال داك الشعيرات. المهم انا ساليت البسطيله ديال الورقه البسطيله ديالي. عندي هنايا ابيض بيضه وصفار بيضه والزيت والزيت والزبده. كندهن به داك الاوراق ديالي كاملين اللي عندي. كندهن الزيت، كندهن الاوراق كاملين بالزيت والزبده عفوا. صافي كنبداو نشكلوا الدائره ديالنا ديال البسطيله. من الافضل ديروا شي طبسيل بحال هكا. اللي ما عندهاش المول ديال بحالي، انا ما عنديش المول باش نصايبها، واللي عندها مول ديال الكيكه كبير ديرو. انايا المول ديال الكيكه عندي صغير. المهم هانتوما شوفوا معايا راه الفيديو شارح نفسه. حاولوا ما امكن ديروا بحال الطريقه. كتشدوا الورقه البسطيله كديروا النص ديالها على برا والنص لداخل. انتما شوف، اللي عندها الورقه صغيره بحالي، اللي عندها الورقه كبيره راه تقدر دير اصلا غادي تجيها النص لداخل والنص برا، يعني ما غاديش تجي هذاك الوسط خاوي. انتما شوفوا معايا. وكنلصقوهم بالجوانب ببياض البيض. ملي كنلصقوهم ببياض البيض كيبقاو لاصقين مزيان. خاص حاولوا ما امكن تلصقوهم مزيان باش ما تخرج لكمش الحشوه. انتما شوفوا معايا راه الفيديو شارح نفسه الطريقه كيفاش كنديروا. وبالنسبه للصفار البيض اللي غيبقى لنا غندهنوا به الوجه ديال البسطيله باش كتحمر لينا. صافي كنكملوا هكا على هاد الطريقه هذه حتى كنساليه. وبالنسبه لورقه البسطيله داك الزوائد اللي كيكونوا عندنا مقرملين في الجناب نحاولوا ما امكن نقطعوهم بالمقص. كنأكد على المرحله ديال انكم تدهنوا الورقه ديال البسطيله بالزيت والزبده. حقاش باش كتجي سهله في الخدمه وما كتجيش ناشفه دغيا تكون شاحته كتقرمش ودغيا كتقطع. خصكم ضروري تدهنوها بشويه ديال الزيت وشويه ديال الزبده دايبه. دهنوهم كاملين وعاد تبداو تطبقوهم بحال هكا. صافي انا بالنسبه لي راه كفاتني هاد بالنسبه القياس اللي درت ديال ورقه البسطيله 3 ديال الكيسان ديال الدقيق و3 ديال الكيسان ديال الماء، معلقه ديال الزيت وشويه ديال الملحه. راه كفاتني باش نصايب البسطيله ديالي. واللي بغات تشري الورقه تشري واحد الكيلو اولا نص كيلو على حساب الكميه. غادي نبداو نضيفوا الحشوه ديالنا. نضيفوها كامله ونبداو نقادو السطح ديالها باش كتجينا سهله باش نقادوها. كاين اللي كيدير الحشوه كيدير طبقه ديال الحشوه عادي، وبالنسبه للحوت كيشحروا بوحديتو ويقادو. حتى هذيك الطريقه زوينه صراحه. انا كنت كنديرها ومع دابا مع الزربه صافي جمعت كلشي. كتشحري من الفوق كتديري طبقه ديال الحوت باش كيجي باين الحوت. صراحه ديك الطريقه زوينه. من الفوق كتديري طبقه ديال الحوت ومن التحت كديري طبقه ديال الحشوه. المهم كنبقاو نجمعوا هانتوما في الجوانب كنبداو نجمعوا البسطيله ديالنا. حاولوا ما امكن نجمعوهم مزيان. نتوما شوفوا معايا ما تخليوش الخويات. ديروا البيض مزيان في الجناب. الا خرجت لكم غير شويه غادي تضيع لكم البسطيله وغادي تفتح ملي تكون كطيب وما غاديش تجي زوينه في المنظر. هانتوما انا كنجمعو من بعد غادي ندير البيض مع داك قوه الزيت والزبده اللي درت ليها. بدات كتلصقها بوحديتها. هانتوما شوفوا معايا كنضيف البيض في الجوانب. هانتوما شوفوا معايا كنركز على الجوانب باش ما تخرجش ليا الورقه.
صافي ملي كنسدوها نحاولوا نقلبوها في اللاطه. ملي تقلبوها في اللاطه حاولوا ما امكن تجيبوها في الوسط، حيت تبداو تحركوها غادي تبدا تقطع لكم، تقيسوها بضفاركم ولا شي حاجه. ردوا معاها البال، حاولوا تقلبوا الطبسيل على الوسط ديال الطاوه اولا داكشي اللي هانتوما حطيتوه مباشره. انا حطيته في الوسط، جا هو هذاك. انا خليت هاد شويه ديال ورقات ديال البسطيله غنشكل بها خطوط. هانتوما داك قطعتهم باش غنزوق بهم البسطيله. المهم غادي ندهنها كامله ابيض البيض باش تلصق ليا داك البريستيج اللي غندير من الفوق. داكشي متواضع صغير. هانتوما شوفوا الطريفات ديال الورقه قطعتهم طوال وكنبدا نروليهم صافي ونلصقهم عادي. يعني ندور على البسطيله كلها هي بحال ما هكا. واللي عندها سيترونات سيترون تقطعو تتزوق به. يعني بالنسبه للزواق كل واحد على حسب الطريقه ديالو وعلى حسب الامكانيات ديالو. صافي فاش سالينا داك الخيوطه شديت جوج وريقات ديال البسطيله، طويتهم على 4. هانتوما شوفوا الطريقه شارحه نفسها. صافي بديت كندورها بحال ما هكا باش نشكل ورده كبيره في الوسط. شاط لي داك الطرف غادي نضيفو. المهم غنبدا نفتحها بحال ما هكا وملي غنجي نقطعها نلصقها في الوسط بيض البيض راه بحال اللصاق دغيا كيلصق كلشي راه مزيان. المهم نتوما شوفوا معايا نحطوها في الوسط وغادي نديرو ريضات صغيورين في الجناب. نيت غير كنرولي داكشي اللي شاط ليا كنرولي فتحتو بديت كنرولي وكنقطع. يعني داكشي ساهل. هانتوما شوفوا معايا كما قلت لكم كل واحد على حسب البريستيج ديالو. انا وريتكم هاد الطريقه وواحد كل واحد يتفنن. صافي منين ساليت هاد الوريضات ديالي غادي ندهن البسطيله ديالي وندخلها الفران. المهم ندهنها كلها هي اللي انا دايره مع صفار البيض شويه ديال الخل باش كيعطي داك الحموره زوينه. اللي ما عندوش الخل المهم يدير شويه ديال نسكافيه اولا داك شويه ديال صلصه الصوجا. مهم هذه هي النتيجه اللي حصلنا عليها، كتجي زوينه ورائعه الصراحه، ريحتها بنينه. واحد الملاحظه ما قلتهاش لكم، ملي تبغيو تقلبوا البسطيله حاولوا ما يمكن تكون محمره من التحت ومن الفوق. ملي تقلبوها قلبوها في نفس الطبسيل اللي خدمتوه فيها، راه عادي ما غاديش يضيع داك التقرميشه اللي من الفوق. وعاودوا ردوها في طبسيل اخر، يعني راه سهله. حاولوا ما يمكن تعرفوا كيفاش تهزوها باش ما تقطعش لكم. صافي وشكرا على المتابعه وشكرا على ارائكم ولي كومونتير ديالكم. مرحبا بكم، تابوناو عندي وديروا لايك وبارطاج. هذا فضلا وليس امرا باش كتشجعوني حتى انا ونبقى ديما على تواصل معكم.